السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا نكمل شغل. طيب احنا كنا واقفين عند الفيديو اللي فات. احنا عملنا الفردة التانية والفتحات اللي على الكروكس. طيب في حاجة هنا احنا ما خدناش بالنا منها، ان الشعار هنا عاوزين نعمل له فليب، لان حرف التي والام هنا مقلوب. هو المفروض اصلا يكون زي ده كده. تمام، لو بصيت لده وبصيت للناحية التانية هتلاقي ده مقلوب. هنمسك الوش اللي عليه الشعار من هنا، ندخل edit مود، نروح عليه كده. ممكن نيجي هنا ونضغط حرف الذال ونروح فيو سيلكتد، هيقرب لنا كده عشان نشوف. زي ما احنا شايفين كده حرف التي والام مقلوب. فاحنا هنيجي هنا في اليو في ويندو هنا، واحنا عاملين سيلكت. ممكن ندوس حرف الاي عشان يعمل لنا سيلكت لكل المش اللي هنا، وندوس كنترول ام اكس انتر. خلاص كده اتظبط. نطلع من edit مود هنا. تمام، نروح على الناحية التانية، نمسك دي ونيجي هنا حرف الذال، نلف بس بالكاميرا كده عشان نشوف. نيجي هنا ندخل في وضع الايديت مود، ندوس تاب، نروح على اليو في ويندو هنا كده وندوس حرف الاي عشان يعمل لنا سيلكت للمش كله هنا. ندوس كنترول ام اكس انتر، تلاقي الشعر ظبط هنا. طيب تمام. طيب دلوقتي احنا المفروض ندخل على الانيميشن. احنا كده كده احنا اصلا نزلنا الكاميرا اهي، لما بدوس زيرو بيشوف لنا زاوية الكاميرا. طيب هنخفي الفردة التانية اللي هي اللي ورا، ونبدأ نحرك الفردة اللي قدام عشان نطلع الفيديو اللي احنا شفناه في أول الفيديوهات. طيب نمسك من هنا كده في الموديلنج، هنا في نافذة الموديلنج هنا اوبجكت مود، نخفي الكوليكشن بتاعها من هنا، هنسميه بس. نيجي هنا كده نخليها فوت 2 عشان نبقى احنا عارفين، ونطفيها خالص كده. نيجي هنا على نافذة الريندر ندوس زيرو عشان نشوف احنا بنعمل ايه. وهنيجي هنا بقى نبدأ نعمل الانيميشن من النافذة دي. تحت هنقفل نافذة اليو في مش محتاجينها، وهنحول النافذة دي نخليها تايم لاين، عشان التايم لاين هو المسؤول عن الانيميشن. تمام، نفس التايم لاين اللي بيكون في الافتر افكت والبريمير يعني. طيب دلوقتي هنمسك الام تي ونشوف هنحرك ازاي. لو دوسنا جي كده هيطلع بينا لفوق زي ما احنا شايفين كده. طيب احنا هنبدأ الفيديو من تحت، يعني خلي الفردة دي تنزل تحت تختفي خالص. هندوس جي زد لحد ما تختفي كده. ده الفيديو هنا كده، ده الريندر، فده اللي احنا هنشوفه في الاخر. طيب هنيجي هنا نرجع السلايدر ده هنا كده عند الزيرو، عند الفريم زيرو، ونيجي عند نافذة الاوتبوت. احنا كده كده الدايمنشن بتاعنا اللي هو 1080 في 1920، والكواليتي اللي هو 100%. تمام، احنا اصلا كنا ظبطنا الاعدادات دي في اول الفيديوهات خالص، فالاعدادات دي تمام. يعني الفريم ستارت من فريم 1 تمام، والاند عند 350 اللي هو الفريمات اللي موجودة في التايم لاين دي كلها. طبعا احنا مش يعني مش هنخش في التفاصيل دي كلها، بس احنا اصلا كده كده ظبطنا اللي شغلنا. يعني احنا ظبطنا الاعدادات دي اللي تشغلنا الانيميشن، وفي الاخر يعني هنطلع الجزء اللي احنا عاوزينه بس. طيب قبل ما نعمل ده، قبل ما نعمل الانيميشن، عايزين نعمل حاجة مهمة. هنسيف بس الخطوة اللي احنا عملناها، وهنروح على الفولدر بتاع الشغل بتاعنا. يعني شوف انت بتسمي الفولدر بتاعك ايه. انا عملت فولدر هنا اسمه ريندر 00 كده، ده الريندر اللي هيطلع في الاخر. الشتات اللي هنطلعها هنا. تمام، نفتح الفولدر ده هنلاقي جوه منه سين 00. احنا عندنا تقريبا 4 مشاهد، فاحنا عاوزين 4 فولدر من ده كده. نمسك ده كنترول سي كنترول في، نمسك الاتنين دول كنترول سي كنترول في، بقى عندنا 4. هنغير بس الاسم، نيجي هنا كده عند ده هندوس F2، نغير ده نخليه 1. هندوس تاب عشان ينقلنا على بعده كده 2
تاب 3. تمام كده. دول الفولدرات بتوع الاربع مشاهد اللي احنا هنطلعهم. لو جينا نشوف الفيديو اللي احنا عملناه هتلاقيه اربع شوتات. تمام، واحنا عملنا له مونتاج وركبناهم على بعض. احنا عندنا دلوقتي 4 فولدرات. تمام، هنعمل كل مشهد لوحده. تمام. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ هنسيف بس الملف ده. خلاص احنا هو كده جاهز للانيميشن وجاهز للريندر. خلاص احنا خلصنا الموديلنج وخلصنا التكتشر والماتيريال. تمام كده احنا امورنا جاهزه، حتى والاضاءه والظل امورنا تمام. دلوقتي بس نشتغل انيميشن. فاحنا هنسيف. بعد لما نسيف هو دلوقتي بيعمل سيف. طيب تمام، هو كده سيف. هنقفل الفولدر، نقفل الملف ده. سيف تاني. هنيجي للملف المشروع نفسه، هو ده. اخده كوبي، كنترول سي، وهروح للملفات اللي انا عملتها هنا ادوس كنترول في. نغير الاسم بتاعه، نخليه سين، نفس اسم الفولدر بتاعه، سين. تمام، 00 بالظبط. هناخد بقى ده كنترول سي، نحط هنا، ونغير الاسم بتاعه نخليه بنفس اسم السين بتاعه. نفس الكلام ده في الاتنين التانيين. كنترول سي، F12، وهنغير الرقم ده نخليه ده رقم 3. تمام. دلوقتي هيبقى عندنا الاربع فولدرات دول فيهم البروجكت الاساسي اللي احنا اشتغلنا عليه، اللي هو ده. وعندنا هنا هنطلع الريندر بتاعنا. طيب هنيجي على اول واحد هنا اللي هو السين ده، اللي هو سين 00. نفتح البروجكت بتاعنا ونبدأ نشتغل عليه في الانيميشن. زي ما احنا عارفين احنا عندنا اصلا الفيديو اللي احنا شفناه هو فيه 4 مشاهد، 4 شوتات، وعملنا لهم مونتاج في الاخر وبقى فيديو واحد. فاحنا هنقسم الشوتات دي، كل شوت لوحده بملف لوحده، يعني عشان خاطر يبقى الشغل خفيف وما يتقلش الجهاز بتاعنا. طيب احنا زي ما احنا عارفين احنا اصلا هنا كنا منزلين الكروكس تحت، احنا عايزين بس اللي ظهر في الكاميرا هنا. وفتحنا التايم لاين. اول حركة خلينا نشوف الفيديو الاول، نشوف الفيديو اللي احنا عاوزين نطلع زيه. طيب ده الفيديو. خلينا بس نصغر دي شوية كده نشوف. عندنا هنا ده شوت ورقم 1 كده، ده 2، وده 3، وده 4. تمام، 5 مشاهد. تمام، مفيش مشكلة. طيب احنا هنيجي على اول واحد هنا نشوف احنا عملنا فيه ايه. دلوقتي الكروكس طلع لفوق والشعار كان بيلف، وبعد كده الكروكس اتحرك لورا وخد الحركة اللي احنا شايفينها دي. طيب نرجع كده. طيب قبل ما نبدأ في الانيميشن حابب بس اوضح حاجة، احنا ازاي بنحرك في البلندر. خلينا نضيف اي عنصر، مثلا من هنا شيفت A نضيف كيوب. طيب احنا عشان نعمل انيميشن للكيوب ده نصفر بس السوليد. تمام، ده السوليد. خلاص هنفترض مثلا ان احنا عاوزين نحرك الكيوب ده من مكانه زي ما هو كده لحد هنا، لحد المنطقة اللي عند الماوس هنا. فانا هندوس جي اكس كده. كده احنا حددنا له المسار اللي هيمشي عليه. تمام. واحنا عاملين سيلكت للكيوب او الاوبجكت اللي احنا ماسكينه. لو بصينا هنا في النوافذ اللي هي بروبرتيز، هنا هتلاقي في نافذة الاوبجكت اللي هي دي، تقف عليها كده بالماوس تلاقي اسمها اوبجكت، تروح عليها هتلاقي هنا الترانسفورم بتاعة الاوبجكت. هنا عندنا هنا اللوكيشن والروتيشن والسايز. دلوقتي احنا عاوزين نتحكم في مكان الكيوب. فلو جينا هنا عند الارقام دي، الارقام دي دلوقتي بقت 0، هي اصلا 0. فلما تيجي تحركها مثلا الاكس، لو جيت تحرك ده تدوس بالماوس وتسحب،
بيتحرك معاك زي ما انت شايف كده. تمام، هنرجع كنترول زد. طيب المسؤول عن الانيميشن في النافذة دي هي البوينت اللي على اليمين هنا دي، اللي هي الدوائر دي. وعندنا هنا التايم لاين، دي الفريمات اللي هتكون متسجلة للانيميشن اللي احنا هنعمله هنا. تمام، احنا عاوزين نحرك الكيوب ده. هنروح على المسار اللي هو هيمشي فيه الاكس، هندوس بوينت، والسلايدر اللي هو ده اللي هو بيسجل ده عند الفريم 1 لازم نخليه هنا مثلا، وهندوس على الاكس. كده هو بدأ تسجيل من عند الفريم رقم 1 ومستنيك تعمل الانيميشن بتاعك. هو كده سجل من اول هنا. فاحنا عاوزين بعد مثلا 30 او 50 مثلا فريم، 50 فريم يكون هنا في المنطقة دي هنا كده. هنحرك من هنا، نروح كده نحرك كده لحد لما يجي هنا كده مثلا في المنطقة دي. هو كده لسه ما سجلش الحركة اللي انت عملتها. لو بصيت هنا هتلاقي الرقم اللي لونه اورنج. تمام، فاحنا عشان نثبت او نخليه يسجل الحركة دي لازم ندوس كمان بوينت هنا على دي، فبقى اللون اصفر. تمام، وتلاقي هنا حط لك ايه بوينت زي ما انت شايف كده. فلو جيت ترجع بالسلايدر كده هتشوف الانيميشن بتاعك. لو دوست سبيس من الكيبورد هتلاقيه عرض لك الانيميشن. طيب بالنسبة للرقم الفريمات اللي هي هنا، الفريمات دي كلها هما 350. احنا مثلا عاوزين الحركة بتاعتنا هي مثلا 50 فريم، ده كويس بالنسبة لنا. احنا عاوزين 50 فريم بس كده، 50 بس. هتلاقي اللون اتغير وبقى اللون الجري الفاتح ده هو هنا، ده الجزء اللي هتعمل له ريندر. تمام، فاحنا الحركة كده من اول الفريم 1 لحد الفريم 50 هي بس دي. طيب احنا عاوزين مثلا وهو بيتحرك يلف الكيوب ده، يلف زي كده زي كده. نرجع تاني كنترول زد. طيب احنا هنا بداية الحركة بتاعتنا من هنا من عند الفريم رقم 1. هنثبت الروتيشن بتاعه، هو هنا كده ده الروتيشن. هنثبت الروتيشن هنا كده. هو كده بدأ يسجل زي ما انت شايف كده، هو مستنيك تحرك الانيميشن بتاعك. فعند الفريم 1 هو كده مفيش اي انيميشن. نروح عند الفريم 50 نلفه مثلا، خليه كده اي رقم مثلا كده 190. هو كده لسه ما سجلش الحركة، خد بالك. فانت لازم تدوس على البوينت كده هو سجل الحركة. فلما ترجع تاني عند الفريم 1 وتدوس سبيس، عمل كده الحركة بتاعتك، سجلها من الفريم رقم 1 لحد الفريم رقم 50 اللي انت حددته. نفس اللي احنا عملناه ده هو ده اللي احنا هنعمله في الانيميشن بتاع الكروكس، بس طبعا مع اختلاف العناصر يعني. تمام، نجيب الفيديو ده على جنب كده ونشوف هنعمل ايه. عايزين الكروكس يطلع لفوق، جي زد كده. تمام، عندنا هنا الشعار هنا كده عمل زي نظام ميسنج. لما يظهر اللون ده معناها ان في ميسنج. فهنمسك مكان الشعار ونروح على ندخل edit مود، وهنيجي هنا نغير الويندو نخليها UV او نخليها شيدر اديتور عشان نروح نعمل لها ريبليس. من هنا نغير، نروح لمكان الشعار، لينك، انتر، بالظبط. خلاص كده هو كده اتعدل في كل الاماكن اللي فيها الشعار، هنا والناحية التانية. هنا. طيب ندخل في الكاميرا تاني، نروح هنا نمسك الMT ننزل بيه تحت GZ كده. خلينا هنا كده عشان نشوف المشهد بتاعنا كويس. نجيب ده كده. تمام، نمسك ده ونروح نحول دي نخليها تايم لاين تاني. تايم لاين كده عند السلايدر هنا كده عند الفريم رقم 1 اللي هو هنا ده، عشان يبدأ من الفريم رقم 1. طيب هنروح على الاعدادات بتاعة الاوبجكت. من هنا الاوبجكت ويندو اللي هو الMT، احنا دلوقتي عاملين سيلكت الMT،
احنا عاوزين نحركه. لو جيت تحرك من الارقام اللي هنا بص كده هيتحرك معاك. احنا دلوقتي عندنا عايزين نطلع لفوق، فاحنا هنروح للزي الزد من هنا نتحرك فيه هيطلع معانا لفوق زي ما احنا شايفين كده. كنترول زد. طيب هنيجي هنا نعمل انكل هنا، ندوس على دي هتلاقي شكلها اتغير كده. كده هو هيبدأ يسجل من النقطة اللي هنا اهو. حتى لو لو بصيت هنا هتلاقي في هنا نقاط ظهرت هنا اهي. فانا دي كده هو كده هيسجل اول حركة هيعملها. تمام، اللي هو من هنا هيبدأ كده زي ما احنا سجلنا كده. بعد شوية مثلا بعد 10 فريم جي زد هيطلع لفوق كده في نص الفريم او في نص الدايمنشن بتاعنا كده. وهنيجي هنا هتلاقي لون الانيميشن او لون الارقام بتاعته اتغير. فاحنا هندوس كمان بوينت عشان يسجل لنا. فانت لو جيت تحرك دلوقتي بص هو هنا في نقطة وهنا في ايه كمان نقطة. طيب هو كده سجل بداية الحركة ونهايتها زي ما احنا شايفين كده. احنا لو رجعنا كده بالسلايدر هتلاقي الانيميشن نشتغل معاك. لو دوسنا سبيس من الكيبورد طلع معاك اهو. بس الحركة سريعة جدا لان هو عاوز يوسع شوية. ممكن نحرك من هنا نخليها مثلا 30 فريم. لو جيت كده تمام حلو. فاحنا هنيجي عند الفريم 30 تاني هنا وهنلف الامتي بحيث ان هو يكون وشه لتحت زي كده ار اكس كده. تمام. هنيجي هنا عند الروتيشن ندوس على احنا عملنا دوسنا حرف الار اكس فهو كده عمل روتيشن هنا في الاكس. لما ندوس كده هو كده سجل دي. فانت لما تيجي ترجع تاني هنا هنعدله وهنخليه زي ما كان الاول. نيجي هنا نخلي دي 0 وندوس بوينت تانية عشان يسجلين. فانت لما تيجي تتحرك واخد بالك الحركة كده بقى بيطلع لفوق وبيلف في نفس الوقت زي ما انت شايف كده. تمام. عند الفريم 30 احنا خلاص كده احنا حركنا الكروكس. لو جيت ترجع بالسلايدر كده وتدوس سبيس خلاص دي الحركة بتاعتك. انت لو لقيتها سريعة شوية ممكن تزودها تخليها عند الفريم 40 مثلا. تبدأ تاني كده حلو. ممكن نزودها كمان شوية كده. تمام. طيب كده احنا عملنا حركة الكروكس. هنبص هنا كده ونشوف الكاميرا عشان الكاميرا كانت عاملة زوم على الشعار. كانت قريبة زي ما احنا شايفين كده هي عاملة زوم وقريبة جدا من الشعار. فاحنا عاوزين نعمل نفس الكلام. احنا كده اشتغلنا لحد الفريم 45. تمام. فاحنا هنروح للكاميرا نمسك الكاميرا نعمل لها سيلكت من هنا ونروح على اعدادات الترانسفورم بتاعتها. نلاقي هنا مثلا الارقام ديت ممكن نيجي هنا نعمل لها كنترول A ابلاي نعمل لها ابلاي لوكيشن او مش هيفرق يعني. تمام. هنحفظ الرقم ده. ممكن ندوس بوينت ندوس بوينت هنا كده نروح عند الفريم 0 او خلينا هنا عند الفريم 45 زي ما احنا. تمام. وهندوس جي اكس. انا دلوقتي ما بحركش ما بعملش انيميشن للكاميرا بس انا بحركها عشان نعمل نفس المشهد اللي احنا شفناه في الفيديو. طيب ممكن نطلعها فوق شوية جي زد كده بحيث ان الشعر يكون في نص الدايمنشن بتاعنا كده. تمام. وهندوس على هنعمل لها بوينت عشان يسجل لنا المكان اللي هي واقفة فيه دلوقتي. هنروح على اللوكيشن اعدادات الكاميرا نفسها المكان بتاعها. من هنا هندوس على الثلاث نقاط دول وهنمسكهم نخليهم من هنا كده نحركهم ونخليهم هنا.
عشان يبدأوا من نفس الفريم اللي هو بدأ فيه الانيميشن بتاع الكروكس. تمام. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ هنرجع بالكاميرا تاني لورا جي اكس لحد لما الكروكس كله يظهر كده مثلا، وجي زد لحد لما يجي في النص كده. تمام. وقبل ما تعمل اي حاجة هندوس نسجل الانيميشن اللي اتعمل ده، الحركة اللي هو عملها دي. انت لو جيت تبدأ بص، هو مفروض العكس، يعني مفروض نعكس دي. طيب احنا هنعمل ايه؟ هنمسك دول نجيبهم كده، ونمسك دول نوديهم هنا، نجيب دول عند 45، هنا عند 45 بالظبط. فانت تيجي كده شغل بالظبط كده. احنا عكسنا الانيميشن اللي احنا عملناه. زي ما احنا شايفين كده الكاميرا بتقرب على الكروكس وهو بيتحرك، واحنا شايفين هنا